القزبور، هذا هو القزبور، هذا هو المعدنوس، هذا هو صاحب ولدي الله يرضي عليه، عطانا صندوق ديال الربيع، هذا هو اللي وريت لكم دابا. انا غندوز عند النعناع، ها هو النعناع، شفتوا النعناع هو الربيع، تبارك الله على النعناع، عندهم زارعينو عندهم تما قلت لكم كيديروا هذا الشيء ديال السقا، عندهم البيار كيسقيو بالماطر غا ديال البحيرة. ها تبارك الله شحال عطي ليا ديال النعناع، ايه الله يعطيك الخير وليدي، مسكينه عطي لي النعناع. هذا هو النعناع لقامه، كل واحد اش كيقول له لقامه النعناع. هذا هو الربيع، المعدنوس والقزبر مخلط. خاصة دابا واحد الكوكو ديال الحريره واخا الحال سخون. النعناع غندير من واحد الكويس ديال اتاي يكون هو هذاك النعناع تبارك الله باقي جديد، الله يلا مسكين دخل كيجري وجاب الصندوق عطاه لينا، الله يعطيك الخير وليدي، الله يخلف عليك ويقوي خيرك. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا كنوريكم قلت لكم ما كنشريش الربيع، قليل فين كنشريه. هذا الربيع، هذا هو الربيع، قزبور، هذا هو القزبور، هذا هو المعدنوس. هانتوما كتشوفوا دابا غندير واحد البرة ديال اتاي يكون مشحر بحال شغل يديكم. كنتوش حدايا المشاهدين ونفرقت مع خوتي، نقسم معاهم النعناع، نقسم معاهم الربيع، كم عزاز وغاليين. يلا تبارك الله عليكم المشاهدين، ديروا لي like و abonner، التعاليق، بغيت ربي يدير لكم القصر في الجنة.